شوف، هذه c'est une commission technique des experts de football، donc عندها دور خاصة وعمل استشاري، فهمت؟ هي surtout on va travailler كيما قلت لك على les thèmes les plus importants qui concernent le football. donc راح نديروا ما هما الاولويات، donc les thèmes اللي لازم نبداو بهم، اللي محتاجه بها حقيقة الكره الجزائريه. ونزيد ناكد مرة اخرى، هو surtout حنا باش نتكلموا على تكوين اللاعبين الصغار، فهمت؟ في المنتخبات اللي راح يمشيوا المنتخبات باش يمثلوا الجزائر، وكذلك les formateurs المدربين اللي راح يكونوا هذا الكل، الفئات هذه اللي باش نعطيوهم تكوين في احسن مستوى، parce que je pense qu'on n'a pas beaucoup d'entraîneurs spécialisés في les jeunes. c'est le moment de faire un programme de travail dans ce sens-là.